طبعا. بس ليه؟ حبايبنا اصحابنا واخواتنا وحبايبنا طبعا. لا لا واساتذتنا طبعا، نجوم فرع الرياض لست لهم منا انا كل طبعا التحيه، مليون تحيه ليهم يا جماعه، نجوم فرع الرياض كلهم بلا استثناء طبعا. بلا استثناء. تحب تقول ايه النهارده يا باسيم لاثنين من احب الناس، ثلاثه الحقيقه، انا بحبهم على المستوى الشخصي والمستوى الفني، أربعة بصراحة. وليد بصالح، أوه. ابراهيم النقيب، هاني مجبل. ماله؟ عايز تقول لهم ايه النهارده في العيد؟ والله اقول اولا ابراهيم النقيب ربنا يشفيك يا حبيبي يا رب، ويتم شفاك على خير. امين. قوم بالسلامه يا رب امين العالمين. ربنا يشفيه ويعافيه يا رب. اسال الله العظيم رب العرش العظيم ان يشفيك يا ابراهيم. امين يا رب، ويشفي كل مريض يا رب العالمين. امين يا رب. وهاني اخ كبير وغالي ومن الناس القريبه القلب يعني، وراجل محترم وبيفهم وعنده رؤيه مستقبليه عظيمه. وبيشجع على دايما على يعني من الناس اللي بتشجعني دايما، حتى لو انا مثلا انا اوقات كتير جدا يعني كنت في مربع على خير، كان في اوقات كتير جدا مش عايز اتكلم، عايز ابقى ساكت. في حاجات في دماغي مثلا نفسي اقولها بس بقول بلاش. هاني يقول لك قول. قول. اقول له قول لي قول. لا قول حتى لو غلط قول. قول ونظبط ونشوف ايه المشكله في ايه. احنا قاعدين مع بعض. انا انت عارف انا ساعات بقول لي يا راح دماغي بلاش، بدل ما اجيب العيد مش ناقصه اقول لي لا قول وهات العيد. انت سافرت من معاك العيد انا سافرت معاه العيد هناك. يعني ما كنت ما رضيتش بس ما لقيتوش هناك، قلت اجيبه معايا. اول حاجه مش قول يشجعني دايما. هاني اخ ومحترم وحد غالي وممثل شاطر مثقف وبني ادم محترم حقيقه والله العظيم. وليد بصالح ده وليد ده العشق كله، ده العشق. والله رجوله. وليد بصالح راجل محترم وجدع يا وليد، صاحب صاحبه ومخلص. وليد انت القلب الكبير يا وليد. انا افتكرته على الهواء معانا. لا وليد وليد بصالح. وليد ابراهيم النقيب. هاني مجبل. ايوه الثلاثه يا جماعه. بالمره بقى نرسل بقى عيد ل طيب انا عايز سامي جار الله بعت لي والله العظيم كل سنه وانت طيب يا حبيبي. القلب والروح الاسد حلق خلاص. القلب الكبير ده لكل نجوم فرع الرياضه يا جماعه. لا طبعا لكل معانا بقى حبيبنا الغالي. مين الغالي؟ اهو اهو جه يا ولاد. يقول وجدي. ها وجدي؟ امال ايه؟ ارسل لك كبده تخيل. لا والله ارسلها صوره بس مش مهم. كتر خيره ده لو كده يبعت لي الخروف كله. يلا سلموا على وجدي. يلا يلا يا نصر. سلام.